السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلال عام 2017 واصلت المزايا القابضة النمو في إيراداتها التشغيلية، مما يعكس متانة وقدرة الشركة على مواصلة التطور. اليوم على نهاية السنة اليوم وصلنا إلى 70% إيجار، وعلى نهاية السنة كان 50% مأجر. بس أنا قدرت أحقق هالشيء من خلال المحفظة اللي موجودة عندنا، ما حرصنا إن احنا ندش في مخاطر أكبر من الحين. أنا أعتقد مكاتب ممتاز، لأن السوق كل